شفتي خوتي اللي عطاه الله شي مرأة صالحة وعطاه الله شي وليدات زوينين، والله ما خلى ربي ما عطاه، ديما كتلقاه ضاحك وناشط وتتلقى الدم في وجهه والنور عليه. المرأة باش مثلوها الناس الاولين، مثلوها بالركيزة، الرجل هو الخيمة والولاد هما لوتاد. غير الا صلحوا ليك الولاد اللي هما لوتاد وصلحات المرأة اللي هي ركيزة، راه كلشي عندك مزيان، تتبقى الخيمة ديما مزيانة. ما صلحوا اخوتي الولاد، ما صلحت المرأة، كلشي كيتضرب في الزيرو. راه كاين مسكين اللي تيجري الليل والنهار وكتلقى مسكين عايش في الجحيم، لا مرأة لا ولاد لا دنيا، وتتلقاه عايش في العذاب. تيوقع ليه كي بحال هذاك اللي تيحرط بالجوجه، هو كيضرب البهيبه باش تزيد، وحده كتجر لهاد جيه وحده كتحرن، وكتلقى داك الحرط ديالو ما عمرو كيكون هو هذاك. فلهذا خوتي اللي عطاه ربي وليدات زوينين والمرأة زوينة، راه ما خلى ربي ما عطاه، يحمد الله ويشكره. كنطلبوا الله تبارك وتعالى يعطينا ويعطيكم شي تريكه صالحه، شي تريكه.